احنا نرفض رجوع التيار. التيار طلع، نريد الاطار يلحقه، نريد الاطار وميليشياته وقاداته من قيد الخزعلي، الفالح، الفياض، النور المالكي، يلحق مقتدى الصدر ولا قادة السياسة. احنا نريد دولة، نريد شخص واحد يحكم، مو يحكمنا رئيس برلمان لازم كردي، رئيس وزراء شيعي وهذا سني. لا، انت مو بكيفك تفرق الطوائف، انت مو بكيفك تفرق هاي الطوائف. احنا شعب عراقي، احنا واحد، كل طائفة بينا عندها شيء ملون، كل طائفة بينا عندها صفة حلوة. احنا نريد رئيس شريف، رئيس يحكمنا لا ايراني ولا اماراتي ولا امريكي ولا كان من يكون عراقي مثل ما يجي يقول. ورسالة واضحه، احنا لا نصير تيار ولا اطار ولا اكبر واحد بالسلطة. احنا نريد نطلعهم، وطلعنا الاطار. وين التيار؟ وين راح؟ اذا الاطار وراه محمد الحلبوسي وغيره وغيره.